ها عيني، ليش تضرب السيطرة؟ والله خالي ما ضربت السيطرة اني. بلا ضرب السيطرة. لا والله ما ضربت السيطرة ابو. ضرب السيطرة اقول لك. والله حرام انا شوي شوي. انت منين؟ من مراوي، انا من هالحديث ربعي. حديث ربعك؟ اي والله. على راسي. انت شنو انت يا والي؟ شنو انت؟ انت شنو؟ ابو شاكر، اني مواطن مثلكم. انا شنو؟ السيطرة هي شنو؟ ليش تضرب السيطرة؟ والله يا اخوي. استمسكاتك. استمسكات السيارة. اسعى بس انا طلعت من هنا. ايه. وجاني من هنا رولز هاي. ايه. طلعت من هنا. ايه. اقف اقف اقف. على شنو؟ وهذا هذا نظام هذا؟ نظام، ليش تضرب السيطرة انت؟ والله ما ضارب سيطرة اني. بلا ضرب سيطرة. تمسكات السيارة. والله يمكن خلاص هذه. مو تمسكات السيارة على السريع. خلي ياخذ هويته، ياخذ هويته. تمسكات السيارة. بالبيت خلاتن. ما اني دحيت اني في علامة. هسه اعطيك العلامة، بس هم حد يركب ويا حياتي. مشكلتك. والله حياتي انا على باب الله دحيت. وطريق السيارة. والله انا فقير على باب الله. ماكو فقير، طريق السيارة. والله فقير، توني حتى ابو المحل تو والله انطاني لفه بلاش. انت ليش تضرب السيطرات؟ ليش تضرب السيطرات؟ ما نحترم. والله انا ما احترمهم، اني هذا رفيجي شو اسمه من ربعي الحديثة شو اسمه؟ نغيب عماد. نغيم عماد. إيه؟ ابو وليد. إيه؟ على راسي هذا. إيه؟ هذا رفيجي من قديم وفقير انا على باب الله، والله فقير يا ناس. اني ما عندي اشكالية تعود لنا ياخذوا مني حاجة. ليش ما عندك نظام السيطرات؟ والله عندي نظام، بس شنو؟ فكر. ها؟ فكر ما عندي شوية. ها؟ شلون جاك هو؟ جاني انا من دحقت هيجي امشي طاوع على السافره يوقفون بي وهيك، طلعت من هنا وشال يجيني من هنا، قلت له على كيف؟ قال صيح علي على كيف، وازرق هيك وضرب شاملك مال سيارتي، وقلت له تعال خسوتي وحضر علي وضربني كم جيار. ما تقول له والله انا مدري ما حق يضربك والله. والله ما حق يضربني. انت نملاوي شلون يضربك؟ والله انا قلت له والله لو ربع اهل حديثه هنا شو اسمه؟ نغيب عماد ابو وليد خليه يفسخك تفسخ. ايه؟ انت قلت له؟ اي قلت له. بس ورا ما اشتلك. اي ورا ما اشتلني، بس شو اسمه الاخر شو اسمه اخوك اسمه؟ حاتم العدنان. حاتم لو يقطبه يعني ها باطل يفسخ تفسخ والله العظيم. انت ما قلت له انت بيجون بسيطة؟ قلت له بسيطة اضم لك اياها، لازم شهر لازم يجون ربعي، ما ظليت. يعني بعد ما اشتلك انت قلت له قبل ما اشتلك؟ والله دخفتني بس مو والله.